سلام، اهلا بكم. في هذا الدرس سوف نتعلم عن nested for في Node.js. nested for حب يقول boucle for داخل boucle for. معناته عندنا boucle for تاع ال cours numéro 6، هذه هنايا، نجيو هنايا هذه نعملو par exemple كي نيكزيكيتيو هنا run، voilà، كيما رانا نشوفو يعني 1 2 3 اكزيكيتينا هذا le message 3 fois كيما شرحنا في الدرس رقم 6. donc حنا حابين نشرحو ما معنى nested for. nested for هي for boucle for داخل boucle for. par exemple حنا نحبو boucle for تيكزيكيتا à l'intérieur، كي تيكزيكيتا 3 fois يكزيكيتي لنا ال message هذايا. باش نديرو هذه العمليه باش نديرو un boucle for comme ça، نفس يعني على ما هي تكون à l'intérieur تاع ال boucle principale. في هذه ال boucle for نفس الشيء نستعملوها variable j par exemple égale par exemple 10، après j اكبر من او يساوي 0، après par exemple j plus plus ou bien j minus minus. après هنا نقولو console، عفوا، console.log، يعني afficher لي message، شنو نقولو له؟ hi from loop، hi from نقولو nested for loop، voilà، nested for loop، voilà. donc هذه هي hi from nest، نقولو له هنا it's me back، voilà، juste هنا hop، voilà، très bien. هنايا ما نساوش semicolone. donc هنايا واش هي العمليه اللي درنا هنايا؟ نيكزيكيتي نشوفو واش قاعد يصرى هنا. dix يعني c'est beaucoup، نقصو نديرو par exemple 4 يا 3 3 باش تجي العمليه. voilà، très bien، 1 2 3 4 minus minus j، غادي نيكزيكيتيو هنا 1 2 3 4 لانه j بدا من j، نبداو par exemple من ال un، نقصو في la taille ومن بعد نشرحو العمليه يعني كيفاش قاعده تصرا. voilà، هكذا مليح. ما هي العمليه اللي صرات هنا؟ حنا في ال boucle بالاضافه للدرس رقم 6 زدنا boucle for. هذه ال boucle for واش هو ال boucle for؟ هذه تتيكزيكوتا، كي تيكزيكيتا هي 3 fois، يلا تيكزيكيتا هذا ال message في ال boucle principale. mais la différence entre هذه هنا incrément وهنا décrément، l'indicateur تاعنا f هنا ينكريمونتي وهنا يديكريمونتي، وهي nested في ال boucle principale for. يعني واش هو؟ تجي هنايا ال compilateur، يعني كي نجيو نيكزيكيتيو programme تاعنا step par step، نديرو breakpoint، نيكزيكيتيو compilateur، نجيو console ونتبعو ال programme تاعنا step par step واش قاعد يصرى. يعني واش يجي ال compilateur يبونتي على ال console، après يجي يدخل ال boucle الدخلانيه، اكزيكيتي اكزيكيتا ال console الاولى، ها هي nested from، يعني درك هو اكزيكيتا une fois لانه ال condition راهو vérifiée تاع ال boucle for principale، ومن بعد دخل ال boucle هذه. في ال boucle هذا درك يبوكلي، يقعد يبوكلي شحال؟ 3 fois. 3 fois واش معناتها؟ j égale 3، ال condition شو؟ j اكبر من يساوي الواحد، نعم j اكبر من يساوي الواحد، ومن بعد ينقص j، j ينقصو بواحد، ومن بعد يستمر يكزيكيتي يزيد يجي j نقص واحد يولي اثنين، اثنين اقل اكبر من يساوي الواحد، نعم اقل من يساوي الواحد، يزيد يجي يديكريمونتي ويقعد يديكريمونتي ويكزيكيتي لنا فيها، يقعد يبوكلي تما. voilà، زاد رجع زاد يكزيكيتا it's me اغاك، زاد رجع it's me اغاك، زاد رجع it's me اغاك. maintenant كي نجيو هنايا نشوفو j combien؟ j c'est un، un اكبر من يساوي ال un، نعم، condition vérifiée. شوف هنا ينتقل directement لل boucle principale. علاش انتقل لل boucle principale؟ لانه حنا كي نجيو نشوفو ال j هنا، j راهي zéro وهنا j راهي zéro. هو كي ال compilateur كيعود م pointer على السطر هذا، ال j كانت 1، une fois ينتقل من السطر راح ي décrémenter. كي décrémenter ولات zéro، zéro اكبر، ما يتحققش الشرط. كي ما تحققش الشرط تاع ال boucle هذه، خرج منها ورجع لل boucle principale. ال boucle principale pointa على الشرط، pointa عليها. كي pointa ال f، شحال ال f؟ راهي 1، اقل من يساوي 3. ال f راهي اقل من يساوي 3، mais وقتاش يكون ال f هنا راهي 1؟ ال f راهي 1. دروك كي نديرو هنا تتضح العمليه. هنا في هذه الحاله ال f combien؟ يعني 2، وهنا ال f 2، يعني incrémenta ال f. مع الاول كانت incrémenta ها ولات 2، يعني deux condition vérifiée راح ي afficher لنا. OK، afficha ها هنايا it's me، hi from nested for loop on Node.js. Après directement ال compilateur، قلنا ال programme يت exécuta step par step، يعني exécution step by step. يعني كي يجي هنا يدخل لها ال boucle for. Boucle for راح تزيد قاعد ي boucler، ي boucler 3 fois كيما قلنا. يجي هنايا ال condition vérifiée oui، afficher. Après يزيد يروح condition vérifiée oui، afficher. Condition vérifiée oui، afficher. Après يخرج. علاش؟ لانه ال condition هنايا ولا ماهوش vérifiée. السبب في ذلك كي تجي تشوف ال j هنا راهي zéro، zéro اكبر من يساوي الواحد؟ لا. يعني يخرج هنايا. واش هو ال f؟ مع الاول كانت 1، راح واش يدير لها ال f؟ شوف هنا نلقاوها 2، يعني incrémenta ها ولا 2. بعد après كي ينتقل تولي 3. Voilà، ولات 3. 3 محققة، اقل من يساوي 3، يعني afficher. زيد يعاود يرجع لهنا ي boucler 3 fois، ي boucler 3 fois، يعاود يرجع لل boucle principale. يعني ال f combien؟ ال f c'est 3، mais 3 كي pointa حنا كي ينتقل راح ي incrémenter، وفي نفس الوقت راح ي décider est-ce que يجي afficher ولا يخرج. هنا normalement يخرج لانه 3، راح يزيد incrémenter تولي 4. كي تولي 4، 4 اقل من يساوي 3؟ لا، راح يخرج. شوفوا راه خرج directement. شوفوا ولا هنا، donc خرج directement. علاه؟ كي نجيو vérifier هنا ال f، ال f devient 4، اقل من يساوي 3؟ لا، condition غير vérifiée. Donc هذه هي ال boucle، boucle for، boucle for principale complète، داخلها كاين boucle، un autre boucle. يعني هو واش يجي ال compilateur ينتقل سطر بسطر، ي exécuter ال programme سطر بسطر، يتحقق من ال condition هنايا، ي exécuter واش كاين في ال boucle principale، ينتقل يلقى un autre boucle. كي ينتقل هنا يلقى هادي، عادي جدا، راح يزيد يقعد ي boucler هنا ويشوف ي traiter هذه ال boucle comme un code، un programme، comme un programme، comme si un autre programme يقعد ي boucler فيه، ي boucler ي boucler ي boucler. Une fois condition ماهوش vérifiée، يخرج، يعاود ي vérifier condition principale تاع ال for، vérifiée ي exécuter، non vérifiée يعاود يخرج. Donc هذه هي خلاصه nested for loop، يعني loop داخل loop، يعني boucle داخل boucle for. Voilà، donc نلتقي في دروس اخرى ان شاء الله.